أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ومن همزه ومن نفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيكم. بسم الله أرقيكم. بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيكم. بسم الله أرقيكم. بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيكم. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعلم أن الله على كل شيء قدير. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الرب من العباد. حسبي الخالق من المخلوق. حسبي الرازق من المرزوق. حسبي الذي هو حسبي. حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا وليس وراء الله مرمى ولا منتهى. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. حسدا من عند أنفسهم. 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 ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. فخرج على قومه في زينته. فخرج على قومه
به في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم، إنه لذو حظ عظيم. فيها عين جارية، فيها عين، فيها عين جارية، فيها عين جارية، فيها عين، فيها عين جارية، فيها عين، فيها عين جارية. وفجرنا فيها من العيون، وفجرنا فيها من العيون، وفجرنا فيها من العيون. فيهما عينان تجريان، فيهما عينان، عينان تجريان، فيهما عينان، فيهما عينان تجريان. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا. فيها عين جارية، فيها عين، عين جارية صفراء فاقع لونها تسر الناظرين، صفراء فاقع لونها تسر الناظرين، صفراء فاقع لونها، فاقع لونها، فاقع لونها تسر الناظرين، تسر الناظرين، تسر الناظرين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم، ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت
وعليه فليتوكل المتوكلون. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل فيها عين جارية فيها عين جارية فسيقولون بل تحسدوننا فسيقولون بل تحسدوننا فسيقولون بل تحسدوننا ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. يا رب يا حي يا قيوم يا ملك الملوك يا ذا الجلال والإكرام يا من لا إله غيره ولا ربا سواه يا من لا يشغله شيء عن شيء. اللهم صب العافية عليهم صبا اللهم صب العافية عليهم صبا اللهم صب العافية عليهم صبا اللهم ألبسهم لباس الإيمان والعافية. اللهم ربنا يا حي يا قيوم ألبسهم لباس الإيمان والعافية واشفهم من كل مرض واشفهم من كل تعب واشفهم من كل عين واشفهم من كل حسد. اللهم انزل عليهم عافيتك اللهم اجر منهم العافية مجاري الدم في العروق اللهم اجر منهم العافية مجاري الدم في العروق. اللهم آمين يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن اشفهم من عين مؤذية اشفهم من عين مؤذية اشفهم من عين معجبة اشفهم من عين معجبة. اللهم آمين. اللهم أخرج ما في أجسادهم من حسد أخرج ما في أجسادهم من حسد أخرج ما في أجسادهم من حسد. اللهم يا حي يا قيوم يا فرد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أبعد عنهم ضيقة الصدور. اللهم أبعد عنهم ضيقة الصدور. اللهم اشرح لهم صدورهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال. اشرح لهم صدورهم اشرح لهم صدورهم ويسر لهم أمورهم ويسر لهم أمورهم وعافهم واعف عنهم وعافهم
واعف عنهم. اللهم عليك بعين فرقت، عليك بعين آلمت، عليك بعين آذت. إلهنا سيدنا مولانا خالقنا، من لنا سواك لندعوه؟ هل في الوجود رب سواك فيدعى؟ أم هل في الوجود رب سواك ترفع إليه الشكوى؟ يا سامع النجوى، يا سامع النجوى، يا منتهى كل شكوى، يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى. اللهم اشفنا أجمعين، اللهم اشفهم أجمعين، اللهم اشفهم أجمعين، اللهم اشفهم أجمعين. آمين آمين آمين. إلهنا إلهنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. منا الدعاء عبادة ومنك الاستجابة تفضلا وامتنانا، وهذا الجهد